الفريقين يتساويان حاليا بنفس الرصيد ب 27 نقطة. الوصل ليسعى للاستفادة، وهذه كرة وتسديدة، لكن حارس المرمى شالها. حارس المرمى عمر خريبين العقيد كاد بأن يسجل أولا. هذه اللقطة هرب فيها، ضحك على المدافع في اللقطة الماضية وراوغ نيريس لاعب النجم السوري، راوغ البرازيلي في اللقطة الأخيرة، لكن المنذري مصحصح. اليوم المدرب هيلمان يدفع بام كأساسي في هذه المباراة. الكرة بتعود سهلة خطيرة، المحاولة وفيها ركلة جزاء للإمبراطور. خطأ كبير وقع في فارس جمعة واستغل على أكمل وجه من علي صالح. الموهبة الوصراوية، الموهبة الإماراتية الجميل علي صالح يستغل الهفوة في اللقطة الأخيرة وفي اللعبة الماضية. هذه التمريرة وصلت إلى علي، حاول أن يخلص فارس جمعة، لكن علي صالح يحسب له أنه قاتل على الكرة الأخيرة واللعبة الأخيرة إلى أن تحصل على ركلة الجزاء في اللقطة الماضية. محمد الشامسي يتدخل وحكم المباراة عادل النقبي يحتسب ركلة الجزاء. دائما مواجهات الفريقين تكون ممتعة، تكون مثيرة، تحضر فيها الندية والأهداف. لذلك اليوم ننتظر بأن نشاهد إثارة كبيرة في هذه المباراة وفي هذا اللقاء. مصادر الخطورة في الإمبراطور مع المدرب هيلمان أصبحت عديدة، لذلك دائما يقال يا فابيو ليما سر الإبداع هو أن تعرف كيف تخفي مصادرك. هذا اللي يقوم بالمدرب البرازيلي هيلمان، البروفيسور كما يطلق عليه في البرازيل، من قاد فلومينينزي، كان أحد الفرق اللي رايحة للهاوية، قاد الفريق إلى الطريق الصحيح. الآن أصبح مدربا للإمبراطور ويبحث بأن يعيد الإمبراطور إلى الطريق الصحيح، يتحصل على ركلة الجزاء ويبحث عن الانتصار. هذا المدرب اللي واضح أمامك على الشاشة. السعادة الأول في استاد زعبيل، ليما وضعها ليما، يا سلام يا ليما، يسجل الهدف الأول ويسعد جماهير الإمبراطور. سر الإبداع هو أن تعرف كيف تخفي مصادرك. هذا اللي يقوم بالوصراوي مع المدرب هيلمان. الخطورة حضرت من هذه اللقطة والنهاية كانت سعيدة عن طريق صانع السعادة فابيو دي ليما بقميص الإمبراطور، ومدير السعادة الأول في استاد زعبيل ومع نادي الوصل مع الفهود. يظهر الآن مرة أخرى ويسجل الهدف الأول ويضع البصمة الأولى في هذه المباراة. 1-0 فابيو ليما يسجل الهدف الأول. شوف الكرة يفقدونها بشكل سريع لاعبين نادي الوحدة. تمريرة أمامية حلوة النقلة، الكرة العرضية العالية، والثاني قد يأتي وجواوي يهيم وليما يحاول. ليما سدد ليما، لكن ضربة ليما لم تكن أليمة في اللقطة الماضية، راحت بعيدة إلى ضربة مرمى. شوف الأمور عديدة تغيرت في نادي الوصل بعدما تم التعاقد مع المدرب هيلمان، حتى على مستوى الأمور النفسية. شوف الروح فرقت، وهذا الأمر راح نتحدث عنه عن هذا المدرب، وهذا شيء معروف عنه. من المباراة، لكن عادل النقبي، شو هو قرار عادل النقبي في اللقطة وفي اللعبة الأخيرة؟ هل كان فيها لمسة يد على خميس إسماعيل مع روز؟ الحكم إلى الآن عادل النقبي اتخذ القرار بشكل سريع. شو هو القرار؟ يقول ما فيها شيء، يأمر باستمرار اللعب عادل النقبي. الكرة لرونالدو مينديز يعود بالكرة في الخلف إلى المنذري، لكن يبعدها يخلص، اصطدت في المصور مسكين. الكرة راحت إلى رمية تماس، عمر تقدم لها عمر، لكن حارس المرمى والمتابعة وهدف التعادل لأصحاب السعادة. السعادة تعود لأصحابها
مرة أخرى السوري يسدد والكوري يسجل. الكوري يسجل هدف الأول في هذه المباراة وهدف التعادل. هدف التعادل لنادي الوحدة. خطأ من حارس المرمى في الإبعاد ويحسب للي ميونغ في المتابعة، وهدف التعادل يأتي لأصحاب السعادة. السعادة تعود أو شيء من السعادة يعود لنادي الوحدة بهدف يسجل لي ميونغ. أصحاب السعادة يسجلون التعادل. الكرة العرضية هي منقولة أمامية لليما، أو هذا أوروز نقل عرضية عالية بالراس، لكن الكرة وصلت سهلة. والغريب أعمى ولو كان بصير. عبد الرحمن علي وجد نفسه في مكان غريب عليه، أعاد الكرة لمحمد الشامسي وكأنه يعيدها إلى حارس مرمى المنذري عن هدف ثاني من ديس. سدد لكن الكرة تتخلص، عادت مرة أخرى سقوط على أرضية الملعب. حكم المباراة أمر بالاستمرار، عادت المحاولة. هذه اللقطة، هذه الكرة هنا المطالبة باحتساب ركلة جزاء. حكم المباراة النقبي أمر باستمرار اللعب. عادل لم يعلن عن وجود شيء. لا تصل، هو وصل متأخر وتوج. خميس إسماعيل يسدد لكن الكرة بتمر وبتعدي إلى ضربة مرمى. البطولة السداسية كان معاهم الشارجة والعين والوحدة، وكانت طبعا ذهاب وإياب وغيره من الفرق. اللي توج بالبطولة وصل متأخرا. هذا عادل النقبي وحديثه مع حكام الفار في اللقطة هذه اللي كان قريب منها عادل النقبي، قريب من سقوط اللاعب روبن وتدخل ناثان عليه. امر باستمرار اللعب. المجموعه صعبه. كره بتعود الان، محاوله لمسه اماميه ناصر محمود، الكره فيها تدخل. حكم المباراه يحتسب ركله جزاء. روبن هو اللي وقع في المحظور، والبديل هو اللي يتحصل عليها. اللاعب اللي دائما كلما دخل كلما قدم الإضافة، وبطاقة حمراء على روبن. بطاقة حمراء على اللاعب روبن فيليب، يتحصل على البطاقة الحمراء. والمصائب لا تأتي فرادى يا الوحداوي، المصائب لا تأتي فرادى. تمريرة من الساحر فابيو للاعب ناصر محمود، وناصر محمود جعل روبن فيليب يقع في المحظور وتحصل على ركلة الجزاء. يبحث الآن بأن يترجمها بنجاح. روبن اللاعب اللي عنده 13 عام، القادم من نادي بورتو. هذا اللاعب روبن فيليب. مباريات، هذا ليما وضعها ليما، ضربة سعيدة للوصلاوي، وليما يسجل لنادي الوصل الهدف الثاني. هذا الساحر الممتع، هذا صانع السعادة، صانع الأفراح، اللاعب ليما اللي يقود الإمبراطور إلى النقطة 30 حتى هذه اللحظة، ويسجل الهدف التاسع لنادي الوصل في آخر 4 مباريات. في آخر 4 مباريات لم يسجل أي لاعب للإمبراطور سوى ليما. رباعية في مرمى اتحاد جلبة، اليوم ثنائية في هذه المباراة. ليما مكسب كبير، واستمراره هو أكبر صفقة. استمراره مع نادي الخطأ. عادت مرة أخرى، يا لعيب، يا سلام يا نعقيد، يا سلام يا عمر خريبين. لا تخطي أمامه، الغلطة أمام عمر بهدف، يسجل التعادل. ويا له من هدف، عمر خريبين ما يسجل أي هدف. النجم السوري اللي يسجل التعادل يستغل الخطأ بهذه الطريقة. يا عيني عليك يا عمر، يا سلام يا عمر، لمسة رائعة. هذه سجلوها عندكم يا خالد بيومي وزبير بيام في برنامج الهيد كوتش.
هذا الأجمل يستحق عمر خريبين أن يتحصل على الهدف الأجمل. يا له من هدف ويا لها من لمسة، يعرف احداثيات المرمى، لذلك يضعها وهو خارج منطقة الجزاء وهو مركز تركيز عالي. شاهد حارس المرمى خارج من المنطقة من مرمى، وضع الكرة في الشباك.